انا اخد كل ده منك؟ لو انا كسوت اصلا مش عايزه اوقفك. لا اوقفني. يعني اصور مش هتستعجليني؟ لا انا ممنوع يا ماما. صورتي؟ ممكن اخده عادي. انتي تكلمي انا بس عايزه حاجه قصيره. ده حلو. انا مش عارفه بصراحه، يعني الموضه السواد دي التيشيرتات تبقى قصيره، او لو انا جبت تجيبوا تيشيرت طويل تقولي احطه جوه البنطلون. انا مش عارفه والله، يعني مش عارفه، يعني كل واحد بيلبس على حسب ما هو متعود وعلى حسب تربيته. معرفش حكايه التيشيرتات القصيره. يعني دي كده ب20 والله، وخامتهم جميله. صوري دي كمان، صوري كده، صوري دي. قاعد في وش ايه بقى ولا؟ قدام مول اللاجيتيه. قدام مول اللاجيتيه. بص يا باشا، دي ب20. نقلي كم مرة.